خيمة أبها السياحية الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشدها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية. ألهج له بالشكر والثناء على عموم نعمه وآلائه، ومنها ما من علي بهذا اللقاء الطيب المبارك في رحاب هذه الخيمة الدعوية المتميزة المتألقة المبدعة، التي وراءها رجال من الدعاة إلى الله يبذلون جهودهم في أن يستثمر أبناء وشباب هذه الأمة أوقاتهم فيما يعود عليهم بالنفع والخير. واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية.